اسمي محمد علاء، ملحن موزع موسيقي ومهندس صوت. كان غرامي شيء اسمه أورج. فوالدي الله يرحمه مرة سنة 97 كان عمري 7 سنين، فوتني على محل ألعاب على عيد الفطر. فقال لي نقي هدية مثل هالولاد بيشتروا هدايا. فمباشرة أورج لونه أحمر هيك صغير بالبيت. كل يوم بعد يوم اسمع نغمة معينة، اسمع نشيد، اسمع شيء للأطفال. كان عمري 7 سنين اعزف. سنة بعد سنة صرت كبر الأورج أكتر. أساس اللحن الكلمة، بس اللحن عندك هو على مرحلتين بيصير. يعني اللحن ممكن يطلع بشكل مباشر، يعني بقعد أنا بحط الشعر قدامي أو على التليفون، مجرد ما أقرأ الكلام بطريقة الشاعر كيف هو مصور الكلام وعامل الوزن مباشرة بيطلع اللحن. تقول نزل الوحي علي. وفي أوزان أو أشعار أو يعني وزن محدد بيصعب عليك المهمة، بتاخد معك وقت أكتر. وغير هول الشغلتين أحيانا نفسيتك مزاجك إذا ما رايق صعب يطلع اللحن. يعني أنا كمحمد بحب الكلمة تقيلة، بس أنا مجبر بشغلي أني أشتغل على هوا المنشد اللي بده يشتغل معي، لأنه هو بالنهاية عمل مطروح اسمه عليه واسمي طبعا. أنا بعطي رأيي، بقول له أنا الكلمة مثلا حلوة تكون شوي غميقة، هون عميقة أكتر إلها معنى. بيقول لي إنه الناس هلأ خلص مش مثل قبل، فئة نادرة من الناس تسمع الكلمة الثقيلة. أغلب الناس بدها الكلمة السهلة اللي بتوصل بسرعة. بس أنا شخصيا أنا بحب كتير الشعر الفصحى مش العامة، واللي له معاني كتير وصور شعرية بتعبر. يعني لازم نتدخل بالكلام. انت بالنهاية عم تطرح عمل اسمك نازل عليه، يعني انت مسؤول عن هذا العمل بالدرجة الاولى عن توزيعك ومكساجك، بس إلك علاقة بالكلام. احيانا اذا قصيدة طلعت ضعيفة من ناحية الكلام انت بتنشمس معهم. اول شغلة نحن بنشوف الكلام، طبعا المنشد كمان بيكون عم يشوف الكلام، بنتناقش. بيقول لي هيدي اجمل هيدي مش اجمل، او انا احيانا بقول له انه هالكلمة ركيكة مثلا زبطها بتتبدل بهالكلمة. بيحكي الشاعر بيقول له نحن بدنا نعدل هيك. ايه لازم اساس النشيد الكلام. هذا أهم موضوع لازم تحكيني فيه. لازم أول سؤال تسألني إياه. الناس بتفكر اللحن، بتعرف إنه العالم إنه الشخص بلحن في تفاصيل هلا بنحكي فيها، وبتفكر التوزيع هو إنه أنا بنشر الأعمال على التليفونات أو بطبع سيديات وبوزعها. إذا أنا بدي لحن نفس الموضوع عشان الناس تفهم موضوع التلحين، بدي دندن الكلمات المكتوبة وحس بالكلمة اللي مكتوبة لحتى أعطيها المقام الموسيقي الصحيح. يعني مش معقول شخص جايب لي قصيدة كلاسيكية أعطيها جو صاخب وثوري وهي عاطفية ووجدانية، ونفس الشيء على الثوري مش هعطيها لحن رايق. هذا هو التلحين. أحيانا في ناس مش دارسة موسيقى بتقدر تلحن، عندها موهبة بتقدر تألف لك جملة لحنية متماسكة وحلوة. من بعد التلحين عندنا التوزيع. التوزيع الموسيقي هو توظيف الآلات. يعني أنت عندك كذا آلة، عندك بيز، عندك بيانو، عندك إيقاع، عندك ترومبات، عندك عود، ناي، قانون، اللي هن الآلات الموسيقية بحسب هالقصيدة إذا هي كلاسيكية أو ثورية أو حماسية أو للطفولة. الموزع بيجيب هالآلات بيوظفها بطريقة تخدم هيدا اللحن. تصير هيدا هو شغلة الموزع. هو مثل يعني الشخص اللي برتب كل شيء بتسمعوه أنتوا بعدين لما ينزل. كنت ألجأ لأشخاص ما يساعدوني أو يعطوني هيك معلومة صغيرة، وما يقدر يقول لي سر الكار مثلا. هذا شغله خاص فيه، ما في يعطيني كل المعلومات. هلا أكيد في أسرار بتضل موجودة، بس أنت أساسيات ممكن تفيدني فيها. فأنا بحس بالأشخاص اللي هلا بدهم يبلشوا بهيدا المجال. في كتير بيحكوني شباب أعمارهم 16 17 حب يفوت على هالمجال، بيحكيني انستغرام أو فيسبوك، مباشرة بساعده أو بصور له أو بحكي معه فيديو أو ببعث له أنا فيديو، يقول له لا هيدي عملها هيك، هيدي سويها هيك، هيدي افضل هيك. ليش؟ لانه هو رح يستفيد، وهو اصلا بعدين حيفيد غيره لانه انا فدته. بقانون الموسيقى انت عندك شيء اسمه ميزور. يعني الميزور هو عباره عن زمن 1 2 3 4 4 موازير من لحن. انا مثلا لحن ميزورة 2 3 4، جيت انا اخذت هول 4 موازير سرقت اللحن. احيانا باخد ميزور 1 2 او 3 ما في مشكله بالموضوع، بس بيصير في احيانا اصلا انا مش سامع هيداك وثابت صار في هيدا التطابق. هيدي مش سرقه، صار في تشابه تخاطر بالالحان. في احيانا اللحن والله مثلا سمعته على اليوتيوب لحدا بسوريا بتركيا بكذا، رحت حكيته
واخذت منه الحقوق، تنازل لي عن حقوق دفعت له، اعطاني حقوق، صار في اتصرف فيها. هيدي مش سرقه، بس بينكتب اخر شيء الحانه. وفي ناس تتقصد بتقول لك انه انا بدي اعمل مثل هيدا اللحن. طب يا اخي انت ما هيدا اللحن نازل، ليش بدك تعمل؟ ابدع، حاول فكر، اعمل شيء. لا انا عجبني هيدا اللحن وبدي اعمل مثله. في نشيد عملناه بهالزمانات انا وصلت لمطرح حابب انه يكون في آلات لايف، يعني ما بيكملوا لهذا النشيد الا آلات حية، ما في اعزفهم انا هون، كان بدنا آلتين او ثلاثة. فسألت الشاب هل بعد في من الميزانية نحن مبلغ قدره كذا انه نضيف آلات؟ قال لي لا، ونحن خالصينه للنشيد وبيطلع على يعني بينزل يوتيوب، بس انه ليضيف رونق عليه بده آلات. فقمت انا خلص حكيت ناس بتركيا سجلوا. قام اجى الشاب طلع هيك قال لي لك شو عامل قالبها كلها؟ قلت له خلص شلت من حسابي انا اللي خصه بالتوزيع والمكساج، وشلت قسم منه وعطيته للعازفين. فهو انصدم وراح مخبر القصه لكذا حدا. عرفت كيف؟ يعني بتصير مواقف انت لازم احيانا منك انت تعطي لتطلع الشغل مثل ما لازم يطلع.